راهو مرمد ثاني. Mal intensif ou فكرني في اسمهم هذوما. شوف مع المتحدث. السلام عليكم. ال récessif ال blanc albino. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. بودواو اليوم ريحوا معنا دوك ندخلوا للسوق طيور الزينة، شوفوا واش كاين تما. ما تزابيوش، يلا جيت معنا في القناة يا abonner، دير لنا j'aime، commentaire شباب، وتهلاو في ال partage. السلام عليكم. Canari satiné و gloster cinnamon. ال satiné blanc récessif الله يبارك intensif. قول لي شحال دير satiné؟ Satiné 6.5، كمية متوفرة. 650 الكمية متوفرة كاين. هذا انتاج 2024. شنو جمعية؟ هو الله يبارك. وال gloster شحال دار؟ Cinnamon Gloster 350. في مالها هادية 350. تمرمد ال gloster زاد لحقو ال satiné ويزيد يتمرمد. صحيح. Numéro téléphone كاين؟ 0797 0797 56 56 05 05 62 62. مرحبا بكم مهتمي التصل، بارك الله فيكم. صحيح. الله يبارك. ميلي سنة موزمبيق، الله يبارك ما شاء الله. تاع 2024 هذا 2023 23 باقا ما نشوف فيها مليح. 23 الزرقاء عباك راني نتلف بديت خلاص. شو سموك فيها هذا؟ 400. فيه مقني الموزمبيق كناري. عطاوك 400. المقله، السقله، زريه تاع الباب، كلش. الله يبارك. Numéro téléphone عنده؟ شي واحد حبوها ودا مخلط. ما كاش numéro. يتصل بالسوق بودواو اليوم. هادي كناري يايا. السلام عليكم. كوبلا كاكاريكي يا اخي، كوبلا garantie. Oui خادمه من قبل هذه. خادمه عندك من قبل. الله يبارك ما شاء الله. كوبلا كاكاريكي jaune mutation. الله يبارك. شحال هاد الكوبلا هكذايا؟ هذه زوج خمسة. 2 ملايين بالكاجا هاي ليك. الله يبارك. Numéro téléphone كاين؟ Numéro téléphone كاين. شحال ال numéro تاع خويا؟ 07 07 81 81 99 99 50 50 90 90. مرحبا بكم. كوبلا كاكاريكي. واش من جهة راه خويا؟ عين طاية. عين طاية. مهتم يتصل، بارك الله فيكم. فيك بارك. شوية canari ordinaire ولا الحمد لله خويا عادل. 140 180 وخير. الله يبارك. Calopsitte. Calopsitte شحال راهو اليوم؟ 600 زوج. Les jeunes هادو؟ 7 mois 8 mois سيدي عليك. Les jeunes 7 شهور 8 شهور. الله يبارك. يويو السنغالي. تاع هذاك اللي كان معايا. الله يبارك. واليويو شحال راهو؟ 550 سيدي عليك. الحبة؟ 550 ألف الحبة اليويو. زيدوا انتم. ثاني جلاد تصور ولا؟ لاباس خو. وين راني مليح هنا يعني هاي. قول لي ال opaline هذوما شحال داروا؟ كوبلا هذا؟ كوبلا هذيا بعتها 140. شوية perruche شوية اللي خصو طيور الزينة عند عادل. عطينا numéro عادل. 07 76 20 25 52. اللي ما صورتها لكمش واللي تحوسوا عليها عيطوا له سقسيوها عليها، عنده كاع طيور الزينة. مرحبا بكم. السلام عليكم. سلعه jaspe، حتى jaspe مرمدناها هذا la vérité. صح. قول لي شحال هي السومه اليوم تاع ال jaspe؟ 180 جملة. عطاوك 180 جملة. Perruche باعوا. جاس بلي كان يدير 1500 الكوبلا ولا ساوموك ب 180,000 الجملة. عطينا numéro téléphone سوما وراه يدور. 77 250 جملة. 250,000 جملة. 07 70 22 50 22 50 57 57. واش مجي راه خويا؟ ولاد موسى. ولاد موسى، مرحبا بكم مهتمي الطاس، بارك الله فيكم. بارك الله. سلعه البينو الله يبارك ما شاء الله. عطيني نشوف 50. شحال دار البينو هذا؟ شدها انت. 14 حبه. دوك نجي ندي 50 ولا نجيب لك 50. لا لا. 14,000 دينار جزائري. ها؟ اللوتينو. مش اسف. لا لا لا. راه يقول راني اللي كيدي. numéro téléphone تاع خونا 05 61 18 35 55. الالبينو راه promotion بودواو اليوم. السلام عليكم. 300,000 الحبة. الحبة شي راهو 300,000. ما numéro téléphone كاين؟ 05 62 13 24 82 83. واش من جهة؟ رغاية. مرحبا بكم مهتمي طاس. صح اخو الله يستر. الله يبارك. الله يبارك. شحال دار المدرسي اليوم؟ دار 600. دار 600,000. الله يبارك. 600,000 المدرسي اليوم. الله يبارك. numéro téléphone كالعادة. 05 56 05 56 14 14 14 14 09 09. بودواب toujours. مرحبا بكم بارك الله فيك. السلام عليكم. مال احنا نقولوا هاجين بين الموزمبيقي والمغني الافريقي، ويخرج خدمت به يخرج normal عادي، يخرج normal ما شاء الله، ما عنديش مشكل. هما راسها وحده اخويا، هما موزمبيق والصورة موزمبيق، واش ندير افريقيا راسها وحده صافي تخرج به الله يبارك. شحال يدير هدايا؟ عطاونا هذا عطانا 300. عطاك 300، مازال بعيد شوية. مازال شوية. numéro téléphone عنده؟ كاين numéro téléphone خويا 05 42 05 42 13 13 28 28 52. واش الجهة؟ هراوه خويا. هراوه. مرحبا بك. هاوي طيور bird passion. calopsitte lutino هذا albino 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 albino. شحال يدير الكوبله هذه؟ 850 850 850. عندهم 5 شهور. calopsitte albino 5 شهور. numéro téléphone كاين؟ اتصل بالسوق. اتصل بالسوق، سوق بودواو. سوق بودواو اليوم مرحبا بكم، كاين السلعة ما شاء الله. يا ربي يبارك. satinée اوف سقط على كل حال. هاوليك شوف سقمو الصورة برك. voilà satinée في ال mosaïque rouge وفي ال blanc récessif. طيب شحال دار satinée هذا اليوم؟ كوبلا هذيك 700. كوبلا mosaïque rouge 700,000. هاهم ليك زوج في الوسط في بيناتهم. عطونا 5.5 الواحد. 5. numéro téléphone كاين؟ 06 06 55 55 66 66 38 38 91 91. مرحبا بكم. واش الجهة اخويا؟ غاية. غاية. مرحبا بكم بارك الله فيك. طرا فنزويلا قلنا هاد الجهة في ال mutation. mâle porteur وشنو؟ porteur SD. SD. mâle porteur SD في ال mutation. الله يبارك. وهنايا les femelles classiques. شحال يدير femelle classique؟ 1200. ولا les porteurs ال mâle شحال دار؟ كيف كيف 15 15000 دينار جزائري. بيه بالفمالات porteur SD كاع كيما راهم. كاع SD كاع. الله يبارك. ال femelles في ال SD. هذا ماشي بارت. هذا ماشي بارت. عطينا numéro téléphone. 05 05 50 50 69 69 79 79 35 35. مرحبا بكم. قرا فنزويلا. عندي الكلاسيك اللي مليح. مهتم الطاس. porteur 800. الله يبارك. 28 الكوبلا. نعم. 14000 دينار جزائري. البينو كاع البينو السلعة هنا. والحامل. كاين porteur. Porteur كاين. شحال؟ 800. 800000 ال porteur. كاين dominant 600. كاين dominant ب 600000، yeux rouges. ها واش مليح. Numéro téléphone كاين؟ 77. 07 70. 29. 29. 04. 04. 78. 78. مكان بوفاري. مهتم يتصل، مرحبا بكم. بوفاريك بودواو كل جمعه. بارك الله فيكم. كاين. كناري، كناري نقدروا نقولوا تاع concours هكذا، ها تاع خدمه. الله يبارك، satinée في ال mosaïque rouge. الله يبارك. واش من جمعية راك فيها دوكا؟ سطيف. سطيف تيبازا، satinée. الله يبارك. هذاك agate mosaïque rouge. الله يبارك. شحال راهو يدير agate هكذا؟ 450 الف. وال satinée هذو اللي هذا jaspe؟ 500. ها؟ 500 موزايك. دار 500 الف mosaïque. وال satinée منا 450 الف. Numéro téléphone كاين؟ كاين، 06 96. 06 96. 60. 60. 33. 33 79. اللي يحب سوس شابه تاع خدمة مرحبا به. واش من جهة راه حبيبي؟ تيبازا. تيبازا، مرحبا بكم. سوس تاع خدمه، مهتم يتصل. بارك الله فيكم. كاين حبه طاره mâle brun double délaissation، جناح شوية طالع، ما يهمش. اللي يحب يخدم مرحبا. السومه واش تقول؟ 12. 1200، 1200 البيع تاعو، 12000 دينار جزائري. بارك الله. واش من عام هدايا؟ 24. 2024. مرحبا بكم. السلام عليكم. Les Gloster Corona Consort، شحال دير Gloster اليوم؟ Adulte 400 والفروخه 250. Les jeunes 250 الف وال adulte ب 400 الف. تمر مدى ال Gloster. شحال numéro التليفون تاعك؟ اتصل بالسوق. اتصل بالسوق، اتصل بالسوق. بارك الله فيك حبيبي. سنة موزمبيق عنده 4 سنين، ما شاء الله. مال راه هو. الله يبارك. عنده numéro téléphone؟ شحال؟ 07. 92. 92. 08. 08. 73 75. وعندنا اخوه منا ثاني. الله يبارك، ما شاء الله. هذا شحال في عمره خويا؟ العمر تاعو مجهول، هذا عنده فايت العام. Sauvage هذا، فايت العام sauvage، فايت العام cagé. الله يبارك، ما شاء الله. او حاب يغني او حار. Numéro téléphone تاعو وحده؟ 7 71. 07 71. 81. 81. 43 10. 3. 43. 43 10. مهتم يتصل، مرحبا بكم. زيدوا نشوفوا تاع عمي احمد. عمي احمد جاب لنا femelle jeune فيها نقاطي خفاف. الله يبارك. شحال السومه؟ سومة تاعها؟ بورخاوس. شحال بورخاوس هادي؟ 3 ونص. Numéro téléphone؟ 05. 05. 58. 58. 20. 20. 52. 52. 61. 61. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بلا cage. عمي احمد راكم تعرفوه. ال albino و récessif، كاين porteur هنا؟ كاين البينو برك. اي انا شفتو مع كي كنت نقصر معاك. بالك تصورني كرهت منها انا، عماك تقول راني بنغلاديش. يا شحال numéro téléphone تاعهم؟ سوما و numéro téléphone. 06. البينو شحال دار؟ البينو 14. 14. مالات. اليوم دار 14 في السوق كاع الالبينو. يعني شوف وال porteur؟ ال porteur راني حسبت فيه 500. 500 الف، راك رخيص عليهم شويه. راني شويه. وال récessif 4 ونص. و récessif 4 ونص. Numéro téléphone شحال؟ 06. 06. 74. 74. 72. 72. 54. 54. واش من جهة راك؟ حميد. حميز، مرحبا بكم. مهتم يتصل. كيف كيف، معليش. كيف ça va؟ ما جيتش البارح؟ Simple délaissation. راه فنزويلا SD. الله يبارك. والله الحمد واش لله. من العام هذا؟ 21. هاي هاي صح. 2021. السومه شحال تقول؟ عطاهم. شحال راك طالب؟ 14. 14، 14000 دينار جزائري. ما شاء الله. Numéro téléphone عنده؟ شحال numéro تاع خويا؟ 05 55 05 55 55 89 56 56 79. 79. شوف جاي راه خويا حراش. حراش ولا بودواو. مرحبا بكم كل جمعه. الله يبارك. من les femelles ومن les les femelles. يديروا 500. Les femelles récessifs، les mâles porteur albino. الله يبارك. Récessif كاع porteur albino. هذا شحال هو يدير ال mâle؟ ال mâle يدير 600 وال femelle؟ 500. 500. الله يبارك. Numéro téléphone كاين؟ شحال numéro تاع خويا؟ 07 83 83 38 38 18 13 18 18 18 ايه 70. 70. واش مجيها راك؟ شير. ما نعرفهاش. بودواو، صحيح بودواو اليوم. مرحبا بكم، بارك الله فيك وليد. ايه perruche bourde mutation هذه في الاحمر. ايه opaline. الله يبارك. Couple هذه. هادو يجوا بنان مع اللوبيا. Opaline وال bourde. الله يبارك. السومه تاعهم شحال يدير؟ انا يعطيته، انا اللي حنشري عليه، انا هو مولاهم. آه، صحيح. وانا اللي نتسوق معاه. صحيح. انتو كنز. تلفتوها لي. وهما السوق تاعهم غالي بزاف، زعما انا اللي نبلعط فيه غير بشويه. كنز سما 1.5 مليون. 1.5 مليون. الله يبارك. هو يساعد فيا، الله غالب، حشم يقول لي روح، هو يساعد. مازال بعيد. Numéro ما تخليش مالك مع السيد. لا لا، خلي. كاين سلعة، عطينا numéro مالك. 07 73. 07 73. 07 76. 07 76. 76. 63. 63. مرحبا بكم، مهتم يتصل. جهة كما العادة رويبة. مرحبا بكم، بارك الله فيكم. الله يبارك. السلام عليكم. Les femelles تاع الطارة فنزويلا، كاين وحدة SD وكاين زوج كلاسيك. شحال دارت ال SD وشحال دار الكلاسيك؟ شو ال SD مازال ما ساوموناش. مازال ما ساومو. مازال ما عطاوش. والكلاسيك؟ والكلاسيك بنتها عطاو لي 850 ويماها عطاو لي 850 وبنتها مازال ما عطاوليش. مازال ما ساومو. مع بنتها. Numéro téléphone كاين؟ اه، 05. 05. 54. 54. 98. 98. 28. 28. 06. 06. مهتم يتصل. موقع الحراش ولا بالسبت الحراش والجمعه بودوا. ماشي مشكل، مرحبا بك. داروا يعطيك الصحة. هذا كان سوق بودواو اليوم. يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. المرة الجاية إن شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام ومرحبا بكم.